رحت السنتر عشان استقبل العروسه اللي عندي، وبصيت يا جماعه لقيت في حرامي في المكان. قلت استحاله طبعا المنظر ده ما يكونش دخل فيه حرامي. طبعا كنا يا جماعه مأجزين اجازه العيد بقى، كل سنه وانتم طيبين، فكنا يا عيني تعبانين جدا جدا وسايبين المكان كده. قلنا ايه على ما نرجع ان شاء الله كده ونبتدي ان احنا نروق فيه تاني. دخلت كده قلت لها رحب طلعي كده روحي الامومه اللي جواكي، او روحي الست الشاطره النظيفه اللي جواكي، وظبطي كده المكان على الاقل اللي انت هتشتغلي فيه، على ما البنت ان شاء الله اللي هتيجي مسؤوله يعني هي عن المكان بتروق بقى وتنظف مكان السنتر كله. بس قلت يعني ايه اروق كده على اساس ان انا هستقبل طبعا عروسه، وكان بقى لنا كام يوم مأجزين. ورحت طبعا في اليوم ده انا لوحدي، بس قلت اشرب الكوفي كده بتاعي عشان خاطر افوق للعروسه اللي جايه. وبقيت طبعا كل شويه بص يا جماعه في الساعه الاقي الوقت خلاص العروسه قربت تيجي. بصيت كده فجأة لقيتها طبعا بتخبط على الباب، رحت بسرعة فتحت لها. بس الأول قلت يا جماعة إن أنا أكون كنست كده المكان هنا، هي خلاص بقول لكم العروسة جت. رحت إيه حطيت بعد كده كرسي الميك اب وجهزت الماتيريال بتاعتي وخلصتها الحمد لله على طول العروسة. يعني أنا كنت قايلة للعروسة من ساعتين ل3 على أساس أنا لسه يعني عارفين لسه بقى هنزل بقى براحتي والكلام ده كله. فالحمد لله خلصتها على طول. قالت لي انت ما كملتيش اصلا فيا ساعه. فالحمد لله خلصتها وما شاء الله عليها كانت طالعه زي القمر. انا بس ما صورتهاش قبل لان كانت بشعرها، فقلت مش مشكله خلاص اصورها بعد، مفيش اي مشكله. هي ما شاء الله الله اكبر عليها زي القمر زي السكر. الف مبروك يا حبيبتي، وعقبال كل البنات ان شاء الله تتهنوا يا رب كده وتفرحوا، وربنا يرزقكم ان شاء الله بالزوج الصالح ان شاء الله يا رب. صلوا على النبي بقى كده وباركوا لها يا جماعه في الكومنتات. بعد كده خلصت اهو قفلت السنتر ومشيت. بس بعد كده روحت على البيت. هي عايزه اقول لكم العروسه يا جماعه جارتنا، فكنت عند ماما في البلكونه. العريس بقى جه كده وعمل زفه، فقلت اصورها لكم برده. كان ما شاء الله يعني ربنا يسعدهم يا رب. فبعد كده خلصت وطلعت بقى انا وجوزي كده والعائله الكريمه. رحنا كده قعدنا شويه بره، وقلت بقى ايه استجم كده شويه بالعيد. خلصنا كده. وبعد كده انا وجوزي قلت له عايزه العب اللعبه اللي هي الهوكي ديت. يا جماعه بحبها جدا جدا. بس طبعا يعني عايزه اقول لكم اللي لسه معدي ده يا جماعه ده اخويا. عايزه اقول لكم طبعا اللي فاز في الاخر في اللعبه مش انا الحمد لله. والكم بتاعي العبايه هنا كان مزاولني جدا جدا يا جماعه. كل شويه الكم هو اللي بيحدف الكوره ديت. ما كنتش انا يعني الكم هو اللي كان بصراحه، وهو اللي مخسرني يا جماعه. لكن انا والله بعرف العبها وبحبها جدا جدا اللعبه دي. جوزي في الاخر طبعا هو اللي كسب. بس بعد كده بقى ايه خدنا يومنا كده وقعدنا نلعب واتبسطنا بقى بالعيد. كل سنه وانتم طيبين. قولوا لي يا جماعه انتوا عملتوا ايه برضو في العيد؟ خرجتوا ولا قضيتوها نوم ولا عملتوا ايه بالظبط؟ انا زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات، انا العيد ده بالنسبه لي مميز ان انا اول مره اكون في شغل على ارض الواقع. انا كنت مبسوطة جدا جدا ان انا نزلت، كان عندي عروسة وبعد كده خلصت وخرجت والكلام ده كله الحمد لله يعني. عقبال كل سنة يا جماعة، كل سنة وانتم طيبين، ويا رب ان شاء الله السنة الجاية كل نفسه في حاجة ان شاء الله ربنا يحققها له يا رب. متنسوش صلوا على النبي كتير جدا جدا. ربنا يا رب يحقق لكم كل امانيكم يا رب، ويرزق كل مشتاق بالذرية الصالحة. الدعوة دي انا دايما بدعيها في صلاتي، وفي كل ما اسمع اذان لازم ادعي الدعوة ديت ان ربنا يرزق يا رب ان شاء الله كل مشتاق بالذرية الصالحة. هنا يا جماعة كده اللعبة ديت عايزة اقول لكم ان الفيلم ما كانش رعب. انا بقيت متضايقة بصراحة، كنت عايزة حاجة رعب كده. بس ده برضو كان بالنسبة لي رعب شوية كده، اللي هو السلم وان انا انزل على السلم والكلام ده. خلصت هنا كده انا بشيل النضارة من على عيني. انا لقيت ناس كتير بتتفرج وناس كتير بتضحك على اللي انا الرياكشن بتاعي. انا اتخضيت اصلا، ذهلت بصراحة من الناس. قلت ايه ده في ايه؟ وقايمه يا جماعه دايخه جدا جدا. سندوني اصلا كنت دايخه جدا، وحسيت ان انا كنت في الاجواء نفسها بتاعه اللعبه. خلصنا كده وخدنا كام صوره وبس كده. وكل سنه وانتم طيبين يا رب. ما تنسوش ان انتوا تصلوا على النبي. هنا صوري مع ماما وماما وابني. ربنا يا رب ما يحرمنيش منكم. ماما بحبكم جدا يا حبايبي. كل سنه وانتم منورين حياتنا، بحبكم جدا.